هل يستعد المنتخب التونسي لمباراة ودية أم لمعركة نفسية؟ السلام عليكم أحبابي الرياضيين. قبل أن نبدأ التفاصيل دعوني أطرح عليكم سؤالا صريحا: ما رأيكم في التصريحات التي صدرت من بعثة المنتخب التونسي قبل مواجهة المغرب؟ هل نحن فعلا أمام مباراة ودية أم هناك شيء آخر يحاك في الكواليس؟ البداية كانت من مساعد المدرب تونس زياد الجزيري، الذي قال بصريح العبارة: نحن رقم صعب في إفريقيا، ومع المغرب والجزائر ومصر دائما تكون لنا اليد العليا. وأضاف: المغرب لا يزال متأثرا بهدف سجلته في نهائي 2004. صراحة هذه التصريحات تحمل نوعا من الاستفزاز، وكأنها تقليل من قيمة المنتخب المغربي، وكأننا لا نعيش حاضرا ونظل أسرى للماضي، وهذا شيء بعيد كل البعد عن الواقع. دعونا نتحدث بلغة الأرقام. المنتخب المغربي واجه تونس 55 مرة، فاز في 16 مباراة وخسر 9 مباريات فقط، بينما كانت بقية المواجهات متعادلة. يعني من الناحية الإحصائية لا أفضلية واضحة كما يدعي البعض. أما من ناحية القيمة السوقية فالفارق شاسع جدا. المنتخب المغربي قيمته السوقية 365 مليون يورو، أما المنتخب التونسي فتصل قيمته السوقية 54 مليون يورو، والنجم حكيمي وحده تقدر قيمته ب80 مليون يورو، أي أكثر من قيمة المنتخب التونسي بأكمله. لكن رغم هذا يصر بعض أفراد بعثة تونس على اختيار لغة التصعيد والكلام الغريب، وكأنهم يريدون التغطية على الفجوة الكبيرة بين المنتخبين. وعلى الجانب الآخر هناك من عبر عن احترامه للمنتخب المغربي، مثل المدرب التونسي سامي الطرابلسي، الذي قال: نحن ذاهبون إلى المغرب لتقديم أداء مشرف. وكذلك أحمد صالح مسؤول الإعلام التونسي، الذي صرح: المغرب منتخب عالمي يضم نجوما كبارا وتاريخا عريقا. وهنا أسألكم بكل وضوح: هل تعتقدون أن مثل هذه التصريحات تخدم المنتخب التونسي أم تسيء إليه؟ وهل يجب على المباراة أن تبقى في إطارها الودي أم أن هناك من يحاول جرنا إلى أجواء التوتر؟ أما من جهة منتخبنا فكان الرد في قمة الهدوء والثقة. حكيمي بعد التتويج بدور أبطال أوروبا قالها بكل فخر: أنا مغربي وأفتخر، هذا الإنجاز للجمهور المغربي، وسنواصل تمثيل البلاد بأفضل صورة. نفس الروح ظهرت في تصريحات إبراهيم دياز، والركراكي بدوره يمنح الثقة للاعبين. وقد قال حكيمي صراحة: المدرب يعرف ما يريد ورؤيته واضحة، ونحن معه للفوز بالألقاب. وبسبب إصابة دياز قرر الركراكي تعويضه بلاعب الجيش الملكي أمين زحزوح، وهذه إشارة قوية إلى أن كل من يتألق في البطولة الوطنية له مكان مع الأسود. المنتخب المغربي يستعد في صمت ويترك الرد الحقيقي لأرضية الميدان، لا للميكروفونات ولا للمزايدات. والآن نرجع إليكم أنتم جمهور المنتخب الوطني، هل تعتقدون أن تصريحات بعثة تونس مجرد شحن معنوي أم أن هناك نية لإثارة البلبلة والضغط؟ وهل يجب على منتخبنا الرد إعلاميا أم الأفضل أن يكون الرد في أرضية الملعب فقط؟ شاركونا آراءكم لأن صوتكم مهم ووعيكم هو السلاح الحقيقي لمنتخبنا. إلى هنا نصل إلى نهاية الفيديو، أستودعكم الله وإلى حلقة قادمة إن شاء الله، مع السلامة.